نبغى لنا قاف يهز الكيمرة والمقرفون ما بين شد ورد لين الصفي العبوي حيا يا شاعر القرقاح يا كثر الاقاوي والظنون ضحكتك ذاك العام ما ادري صادقه ولا ريا اللي تبي نبغاه مهر الربع ما ادري وش يبون الرمي منا لكن الاهداف في قلع النية فتح عيونك واتجه علوى يا دكتور العيون البرق يبرق والرعد رعد وابشر بالحياة يقول الأول يا سبيعي كل سوق له زبون أظننا قوما تبار مرمهم بخويا الأولى الرابحة والسابقون السابقون لكن لا توعد وتخلف مثل حاكم تركيا نعطيك فرصة يا العتيبي لجل تسديد الديون حنا لو انكسر ضلوعك قلت ما انتو بقويا أن كان جاكم مثل ما جا تركيا تستاهلون أنتم زهرين أنت حسبون القحاطين أغبية هيضتني يا صاحبي جامل على بعض اللحون جدت في قلبي جروح الحب وجروح الغايا هاي أنتم سلايا الهود ومن بالرسول وتؤمنون من حكمة الله يوم خلف القاحطين أنبياء أنت لحونك حطيتك بين المخالب والسنون ما هي طانة راس لكن اعتقد قلة حياة اللون الأبيض ما لنا غيره يا بن زهران لون الكبرياء لله لا تلبس لباس الكبرياء نارد على الدرب الخطير وبارد العين مغابون يا خوه ويا لا تطاول بالفعول خوها يا ترى كل الحين واقف بين كاف وبين نون المومية لو نفخ فيها الروح تبقى مومية قدامي لا تنطح جبل ويش انت ولا من تكون ما انت بسوي واللي يدزك ناس ما هم بسوية ما من وراكم فودية اللي تاكلون وتجحدون ومن العلوم اللي على وجهين ما انتو بابرية ان صرت جاهل في خلك معي يا لسبيستون
أبو تدن يا صار زامل فيه زود وكبرياء.